وهنا قلنا سالينا الموجات الميكانيكيه، وانا كنقولها وكنعاود طونجونت اكس اي ايكال اكس في مسيو لي زيكزارسيس كاملين فيهم طونجونت اكس كلهم بالنسبه لا كنتي غير بيسي عادي، لا كنتي غير بيسي كاع التمارين اللي فيهم نورمالمون هاد الحيود، كاع التمارين اللي فيهم الحيود. بون شوفنا اسمحوا لي نرجع غير مساري. دونك قلنا كاع التمارين اللي فيهم الحيود، باش نرجعو لهنايا. بون بعدنا بعيد. دونك قلنا كاع التمارين اللي فيهم الحيود. بون ما عرفتش فين راه كاع. اسمحوا لي. دونك قلنا هو هذا. كاع التمارين اللي فيهم ظاهرة الحيود بالنسبة للدراري ديال البيسي راه ديما الطونجونت ديال تيتا كتساوي الطونجونت ديما، لان الا كنتي بيسي كنتي سيونس مات حاجه اخرى، كنتي سيونس مات صيفط لي في البريفي مفهوم، لان هنا غير الدراري ديال البيسي والاس بي تي ما بغيناش نحمقوا بنادم، كاين شحال من واحد مسكين راه ما حافظش كلشي، دونك عادي انت تحمق بنادم. لا بلوبار ولا قلنا ماشي لا بلوبار، انما كاع لي زيكزارسيس المحطوطين في دائره الحيود كلهم خدامين بطونجون تيتا تساوي تيتا مفهوم. دونك داك تيتا خصها تكون براد، الشرط هو ان داك تيتا تكون براد. دونك هذا بالنسبه للسؤال ديال يونس. دونك نكملو. دونك قلنا هادشي اللي كاين بالنسبه للموجات، وهادشي خصكم تكونوا عارفين في الموجات كاملين، وهادشي يجي في الاطار المرجعي، يعني سيبوزون حطونا تمرين في الموجات، هادشي اللي غادي يكون فيه مفهوم، هادشي اللي كيكون فيه لي كيسيون اللي ممكن يطرحوا. كيف ما قلت لكم غادي نخلي لونجسترومون ديال اللايف، وغادي نخلي الاخر سمحوا لي، وغادي ندير فيديو نيت هذا الفيديو هذا راني نتيليشارجيه بواحد لاكاليتي اللي هي زوينه باش نتوما يوضح لكم الصوت والصوره بالنسبه للناس اللي ما شافوش الصوره مزيان واضحه. دونك هنا مادام سالينا الموجات غادي نبداو في النيوكليير، وعاوتاني نشوفوا لي كيسيون اللي كيبانوا بزاف في النيوكليير مفهوم. دونك بالنسبه للنيوكليير بعدا هذه لا باز انك تكون كتعرف شنو هي نواه واضحه، شنو هي النوايو واضحه، النوايو خصكم كتعرفوا، تكون كتعرف شنو هي شنو هي بي. هي النومبر دو نيوكليو، وهي نفسها نومبر دو ماس، علاش سميناها نومبر دو ماس، نورمالمون علاش سمينا لو نومبر دو ماس، حيتاش نورمالمون كتساوي لنا ام دو اكس. ديالي ديال اي عنصر، ديال اي عنصر اكس زد اللي هي ديالو للفوق، هي نفسها الام ديال اي عنصر اكس زد. شنو هي ام؟ هي الكتله الموليه، كتعقلوا عليها الكتله الموليه في الشيمي. دونك الا احتاجيتي شي علاقه في النووي اللي هو النيوكليير وانت ما عندكش ام، راه ممكن تخدمها. هادشي اللي كنقصدو به نومبر دو ماس واضحه. دونك هنا تقول لي بلي شنو عندها جوج سميات نومبر دو ماس، علاش؟ وعندها السميه ديالها اللي هي عدد النوويات. غنعرفوا علاش مين تكون كتقلب على مكونات النواه، خصك تكون كتعرف تجاوب على السؤال ديال لي كومبوزيسيون دي نوايو، لان بعض المرات في الوطنيات كيكون اول سؤال دوني لي كومبوزيسيون دي نوايو فلان فلانيه واضحه. دونك في كومبوزيسيون كديرهم بهذا الترتيب، كدير تساوي وكتكتب حداها نومبر دو نيوكليون، وكدير زد تساوي شحال هي وتكتب حداها نومبر ماشي اتوميك، تكتب حداها نومبر دو بروتون. واخا تقول لي اصبر استاذ راه زاد هي نومبر اتوميك، هي نومبر اتوميك، ولكن ملي تكون كتجاوب على السؤال ديال لا كومبوزيسيون دي نوايو خصك تكتب زاد دو بوين نومبر دو بروتون وتعطيني شحال هو زاد. لان انا شنو قلت لك؟ كنذكر لك المكونات النواه او تركيب النواه الكومبوزيسيون، ماشي تقول لي نومبر اتوميك، راه النومبر اتوميك تبع السامبول ديال النوايو ماشي هو المركب النووي. بالنسبه لان هي النومبر قلنا ديال لي نوترون، ونومبر نوترون باش نحددوه كنخدموا العلاقه ديال كتساوي لنا زد بلس ان، هذا معناته بلي ان هي موان زد صافي كتحسب. دونك هذا سبق تحط في واحد الوطني وحطوا عليه 0.25 السؤال. دوك السؤال اللي موراه ثاني حاجه خصكم كتعرف في النيوكليير مفهوم، هي تعرف النظائر التعريف ديالهم وكيفاش دير تبين بلي راه جوج ديال الاعضاء راهم نظائر واضحه. دونك النظائر هي الذرات التي لها نفس العدد زاد وتختلف في مفهوم. دونك لي زيزوتوب ولا ما يسمى بلي زيزوتوب
هما لي نوايو كي اون ميم زد و ديفير اون ا. هادي هي الجوستيفيكاسيون ديالهم والتعريف ديالهم هو هذاك. دونك بالنسبه لينا الى بغينا نعرفو كمثال، خدينا كربون حنا كمثال، كربون 12 كربون 14 كربون 13 كلهم عندهم 6 6 6 لتحت، والفوق عندك 12 13 14 مختلفين في الأ. واضحة؟ دونك عندك اختلاف في الأ ماشي في الزاد. دونك هذا قلنا بالنسبة للنظائر. ثاني حاجة قالك هنا خصك تكون عاوتاني كتعرفها كونيتخ لو دومين دو ستابيليتي اي دانستابيليتي سور لو دياغرام دو سوغري. طبعا ما خصكش تكون عارف لا ديفينيسيون اكزاكت، ولكن مع ذلك او موان خصك تكون كتعرف تخدم ليا داك الدياغرام دو سوغري. دياغرام دو سوغري هو هذا، واسبق له تحط شي وطنيات. نورمالمون الدياغرام ديالنا هو هذا، عندنا هنايا ان وهنا كتكون زد. يعني نقدر نعطيك مثلا شي كومبوزيسيون، هنا نقولك هنا عندي واحد النوايو اللي هو اكس ا زد، وانت خصك تعرف تحدد منه زد ديالو وتعرف تحدد منه ان ديالو، ومنين تجمعهم بجوج غيعطيوك ا. وبالتالي انت استطعتي تتعرف على اكس ا زد. واضحه؟ بعد المات كيكون طلب منك تعرف لي على الاكس ا زد انطلاقا من الدياغرام ديال سوغري. دونك انت هذه خصك تكون كتعرفها. واصلا ممكن تعرف قلنا استقرار النواة او لا عدم الاستقرار ديالها غير من خلال الزد. اذا كانت مثلا زد انفيريور من ان من 20 او لا زد كبر من 82 او لا محصوره ما بين 20 و 82، بحال مثلا الانويه المستقره، النواه اللي كتكون مستقره، اما هذيك اللي كتكون محصوره ما بين 20 ما بين 20 و 82، او اللي كتكون صغر من 20. مفهوم؟ واللي كبر من 82 كتكون نواة غير مستقره. طبعا تما عطيك انواع الانشطه. اذا كانت زاد كبر من 82 معناتها بلي انويه ثقيله تصدر عنها اشعاعات الفا. دابا نشوفوا شنو هي اشعاعات الفا، شنو هي بيتا مو، شنو هي بيتا بلس. دونك غندوزو دابا للتفاعلات. دونك ثالث حاجه ولا رابع حاجه خصكم كتعرفها في النيوكليير هي دير لي زيكواسيون نيوكليير ديالك او لي رياكسيون نيوكليير ديالك. مفهوم؟ رياكسيون نيوكليير كتكون من واحد النواه اصليه، يعني نويو اوريجينال. مفهوم؟ كتكون نورمالمون اقل استقرارا، يعني راها انستابل، وكتحاول دير واحد التفاعل، واحد الرياكسيون ديالها باش كتعطينا نواه اللي كتكون بلي ستابل. ما كتكونش ستابل ولكن بلي ستابل. التليفون غادي ديشارجا. دونك قلنا ما كتكونش ستابل ولكن كتكون بلي ستابل، هي النواه المتولده. مفهوم؟ وواحد الدقيقه ولا بارتيكول برودويت، وهذيك البارتيكول هي اللي كتمكننا نعرفوا انواع التفتتات اللي عندنا، اللي هما الفا وبيتا موان وبيتا بلس و غاما. وهادشي خص تكون مطلوب منك تعرفو. اون بليس دو سا خصك كتعرف تخدم قانون صودي. مفهوم؟ قانون صودي اش كيقول لك؟ كيقول لك بلي المجموع ديال لي ا ديال المتفاعلات خصو يكون كيساوي المجموع ديال لي ا ديال النواتج، والمجموع ديال لي ا ديال لي رياكتيف. دونك المجموع ديال لي ا ديال لي رياكتيف خصو يكون كيساوي المجموع ديال لي ا ديال لي برودوي، والمجموع ديال لي زاد ديال لي رياكتيف خصو يكون كيساوي المجموع ديال لي زاد ديال لي برودوي. دونك الا حنا رجعنا لهذيك اللي كانت قبل، عندك نتايا مثلا اكس ا واحد زائد واحد عطاتني ايكغيك ا جوج زائد جوج زائد بارتيكول ديالي اللي عندها ا ثلاثة زائد ثلاثة. دونك هنا قانون صودي اش كيقول لك؟ بلي هاد الا واحد راه كتساوي هي ا جوج زائد ا ثلاثة، وبلي زد واحد كتساوي لنا زد جوج زائد زد ثلاثة. مفهوم؟ هذا هو قانون صودي، وهذا خصكم كتعرفوا تعرف تخدموا في اي تفاعل، ماشي غير في التفاعلات التلقائيه العاديه. والتفاعلات التلقائيه اللي عندك اللي هما لي تيب دو راديو اكتيفيتي ديالي اللي هي قلنا الفا وبيتا بلس وبيتا موان، هادو هما اللي خصك تكون بعدا عارفهم مزيان. وعاد كاين واحد لو تيب اخر اللي هو غاما ودرناه بوحدو. الفا بيتا بلس بيتا موان خصكم كتعرف تحدد التفتت، يعني تعرف يقدر يعطيك هو المعادله، يقدر يعطيك هو المعادله، يعطيها لك واجده وانت تخرج ليا التفتت ديالي. يقدر يعطيك ليليمون رياكتيف وليليمون ريزولطون ولا برودويت، وانت تخرج الدقيقه ديالك، ومن داك الدقيقه تعرف اين تفتت. مثلا قلنا فرضنا عندنا اكس عطاتني ايغريك بلس بي، هاد بي فيها ثلاثه الحالات. الا انا خرجت لي داك بي بالا والزاد ديالها، خرجت لي داك بي هي نورمالمون اش او الفوق 4 والتحت 2، غنعرف بليها اش او اللي هي هيليوم. ومادامت هيليوم دونك اين التفتت هذاك تفتت الفا.
او لا تحسب داك الاو زد ديال البارتيكول وتخرج لك هي عباره على 0 بلس 1. وفي هذه الحاله كيكون عباره على بوزيترون. والبوزيترون كيعني هذا بلي راه تفتوت بيتا بلس. فهم هذه جوستيفيكاسيون خاصك ديرها النهار ديال الامتحان. ولا هو عطاتك عاوتاني الكترون 0 موان، هذاك يعني بلي راه الكترون، دونك بلي الكترون. وفي هذه الحاله كنقولوا تفتوت بيتا موان. واضحه؟ دونك هادو هما الطرق باش ممكن نلقى. ويقدر يعطيك هو تنوع التفتت واش الفا ولا بيتا بلس ولا بيتا موان، وانت خصك تعرف تخرج ليه شكون هي الدقيقه النتيجه. مفهوم؟ دونك هادو هما الطرق اللي كاينين. دونك قلنا خلينا ليميسيون غاما اللي هي قلنا ماشي تفاعل ما حتى شي حاجه، وانما غاما عباره على واحد لينيرجي، واحد الطاقه ديالي، واحد لينيرجي كتنتج ليا على شي تفاعل معين. مفهوم؟ دونك غاما هي عباره على انرجي ديالي. مفهوم؟ دونك الانرجي اللي نتايا هنا ممكن تخرج لنا في ليميسيون غاما، هادي مرتبطه بواحد السؤال خصك تكون كتعرف تجاوب عليه، اللي هي لا كونستون دو بلاك اللي هي اش. يقدر يعطيك السؤال اللي ممكن تعطاه هنا في غاما هو تحسب لي هاد الانرجي ديال غاما، تحسبها الانرجي ديال غاما شنو كتساوي ليا لا كونستون دو بلانك مضروبه في التردد ديالو، يعني في الفريكونس. والفريكونس اون جينيرال حنا عارفين بلي سي شنو كتساوي لوندا فوا ان. هذا معناته بلي شنو هي ان؟ هي سي على لوندا. اذا نشدوها نعوضو هنايا، وتبغى تحط في واحد الوطني تحسب لنا لا لونغور دوند اللي هي لوندا، وعطيك الانرجي، وانت عندك لا كونستون دو بلانك وعندك لا فيتيس، دونك تخرج ليا لوندا من هنايا. او اللي يقدر يعطيك في شي تمرين عطيك لا فريكونس وعندك لا كونستون دو بلانك وانت تحسب ليا الانرجي ديال الفا، ولا كنسميوها الانرجي دو ليميسيون غاما. مفهوم؟ دونك قلنا اش هي لا كونستون دو بلانك، اش كتساوي لنا او فوا تي، دونك لونيتي ديال اش هي الجول فوا السكوند، تي هي البيريود ديالي، البيريود قلنا كتكون بالسكوند، اف لا فريكونس كتكون بالهرتز، و لوندا لا لونغور دوند واستخلاص سرعة الضوء على لا سيلاريتي دو لا لوميير. وكنوصلوا قانون التناقص الإشعاعي. قانون التناقص الإشعاعي بكل بساطة هو ان تساوي ان زيرو في اكسبونونسيال ديال ناقص لوندا فوا تي. لوندا عندي هي لوندا عندي انا هي هاد لوندا هي ثابتة النشاط الإشعاعي، تي هي المدة الزمنية المستغرقة أو المدة الزمنية بصفة عامة، ان هو عدد النواة في الحالة البدئية، مفهوم؟ نومبر دو نوايو انيسيال، و ان دو تي هو نومبر دو نوايو اللي هما وقع لهم يعني اللي هما كي ريست، دونك نومبر نوايو ريستونت. مفهوم؟ هادو اللي خصك كتعرف كونيتخ لا لوا دو ديكرواسونس راديو اكتيف، يعني تكون تعرف كيفاش دير تخرج لنا ان زيرو، كيفاش دير تخرج ان، شنو هي لا غولاسيون بين ان وبين ان زيرو، شنو هي لوندا، شنو هي تي، هذا خصك تكون كتعرفو. ثاني حاجه خصك كتعرف لها هي تعرف تحدد لنا هادو تعرف تحددهم لنا من الغراف. ملي نعطيك انا غراف تعرف تحدد لي لو طون دو دومي دو في. لو طون دومي دو في راه نورمالمون ساهل، لو طون دو دومي دو في تي ان دومي بصفه عامه في اي تمرين وفي اي سؤال تي ان دومي كتكون كتوافق لنا ان ان دومي اللي هي ان زيرو على جوج. دونك ان زيرو تقول مي غنجيبها استاذ؟ ان زيرو تجيبها من هذا الغراف ديالك. ان زيرو هي القيمه الاولى اللي بديتي بها، تقسمها على جوج، مي قسمتي على جوج تعطيك ان ان دومي. هاد لي ان دومي يجي دير لها البروجيكسيون على تي، البلاصه فين غطيح تعطيك تي ان دومي صافي. وترسم لي هنايا عاوتاني لا طونجونت ديال تي، البلاصه فين غادا طيح هذيك هي طو صافي. هذاك طو شنو هو الغوطاق ولا لا كونستون دي طو. مفهوم؟ دونك كيما عاوتاني دونك هنا عاوتاني ثاني حاجه خصك تعرف ان هي لا ديفينيسيون ديال دومي دو في. دومي دو في سا دوري او بو دو لاكيل la moitié des noyaux initiales seront désintégrés. مفهوم؟ يعني هذه لا ديفينيسيون ديالها اللي قلنا هي المدة الزمنية التي تكون قد تفتتت فيها نصف العينة الأصلية صافي. هذا التعريف ديالها.
وصافي عرفتاني صافي تخدم لنا الفورميل اللي كاينه ما بين لوندا ما بين طو ما بين تي ان دومي، اللي هي طو كتساوي لنا لوندا على واحد. بون يونس واش واخا ما قريناش لو ديرني كور ديال لا ميكانيك. كتسولني على لوندا، بون كتسولني على لينيرجي، كتسولني على هادي او تساوي نورمالمون اش لا كونستونت اش فوا ان، ياك هادي نورمالمون هاد لينيرجي هادي ماشي كاينه غير في الدرس التالي، غير حنايا حيت في السيستيم ديالنا كنخليوها في الدرس التالي، ولكن ملي مشيت طليت على الاطار المرجعي كتبين لك خصك تكون كتعرف الفا و بيتا، يعني بيتا بلس و بيتا موان، وجاو الغاما وداروها بوحدها، قالك il faut connaître l'émission غاما. دونك مادام داروها بوحدها اذا كنظن بلي راه البلاصه الوحيده اللي ممكن تحتاج فيها غاما هي هادي، يعطيوك تحسب لنا لينيرجي ديال غاما. ونورمالمون لي بروف اللي كانوا كيقريوكم خصهم يكونوا عطاوكم هادي ملي كنتو في النيوكليير، لان هادي سبق لها تحطت في الوطنيه ديال البيسي، ولكن عمرها تحطت في بلاصه من غير النيوكليير، ديما كتحط غير في النيوكليير. هاد العلاقه هادي غير في النيوكليير ساك. اذا الاستاذ ملي كان كيقريك كان خصو يعطيك هاد الفورمول ملي كنتي في النيوكليير، ماشي يخليها حتى للتالي. ايمان مسيو غولاسيون دو بلانك واش كاينه في اطار المرجعي؟ هما ما كاتبيناش في اطار مرجعي نهائيا غولاسيون دو بلانك، داكشي اللي قلت. في اطار مرجعي كاتبين لك il faut connaître l'émission de غاما بلوتو، وليميسيون دو غاما قلنا الحاجه الوحيده اللي ممكن نحسبوا منها هي الانرجي دو غاما، لان هاد الاو اللي كاينه في بلانك راه عندها سميه اخرى اللي هي الانرجي دو غاما. مفهوم؟ و اون توكا ما خصهاش تخلعك نهائيا، راه غنشوفوا فيها واحد التمرين ماشي شي حاجه اللي كتخلع، فورميل بسيطه تعرف تخدمها وصافي، راه ماشي شي حاجه اللي كتخلع، غير باش ما تخافوا ما ديرش، راه داكشي سامبل، فورميل ساهله كنخدموها في دي كيسيون اللي هما ساهلين بزاف. دونك قلنا هادشي اللي كاين. ندوزو للنشاط الاشعاعي او لا لاكتيفيتي راديو اكتيف، واللي لينيتي ديالها هي البيكريل. مفهوم؟ شنو هي البيكريل؟ هذه خصكم كتعرفها ولا بد. واحد بيكريل هي ان ديزانتيغراسيون بار سكوند بالعربيه، واحد بيكريل هي تفتت في الثانيه، دونك هذه خصكم كتعرفها. واحد بيكريل هي تفتت، واحد تفتت في الثانيه هي ان ديزانتيغراسيون بار سكوند. تقول لي شنو الانتيغي ديالها؟ لان انا يقدر يكون في شي تمرين غنجي في شي تمرين نقول لك عندي واحد العينه من الخشب، هاد العينه من الخشب مالها تيوقع عندها واحد النشاط الاشعاعي، عطيتو لك، ولكن ديالاش نقول لك ديال 300 ديزانتيغراسيون بار اور مثلا. دونك انت ملي تبغي تخدم لنا هاد الأ، لان مثلا هنا عندي هاد الفورمول اللي هي ا كتساوي لنا لوندا فوا ان زيرو، او لا ا تساوي لوندا فوا ان، تبغي تخدمها لي تقول لي ا تساوي لوندا فوا ان. انا نكون مثلا طالب منك تحسب ان، اجي تقول لي ان تساوي ا على لوندا، مزيان الفورمول مزيانه. وملي جيت تعوض ليها باش تعوضها، الا مشيتي جيتي ودرتي لي هنا 300 ايوا راه هزك الماء، لان راه ماشي 300، لان هاد الأ هادي ممكن تخدمها وقتاش الا كانت ا بالبيكريل، ولوندا خصها تكون بسكوند موان زان باش عاد تحسب ليا بهاد الفورمول هادي. وانت الأ اللي عندك هنايا اللي انا فتيت عليك شنو قلت لك 300 ديزانتيغراسيون بار 300 تفتت في الساعه، دونك راه ماشي كوريكت، غلطه. مفهوم؟ دونك هادي خصك تردها ليا التفتت بار سكوند ديزانتيغراسيون بار سكوند، وعاد لا فالور اللي خرجت لك هي اللي تعوض بها هنايا. مفهوم؟ هذا هو البيج اللي ممكن يكون في حساب النشاط الاشعاعي. دونك ثاني حاجه خصكم كتعرفها في النشاط الاشعاعي اللي هي الاكتيفيتي، قلنا راديو اكتيف، هي تعرف تخرج لنا هاد الفورميل هادي. دونك قلنا خصك تعرف تخرج هاد الفورميل هادي. هاد الفورميل باش تخرجها كاين جوج ديال لي ميثود. دونك دي حنا عارفين اصلا بلي ا تساوي موان دي دو ان موان دي دو ان على دي دو تي، يعني تمشي تشتق ليا ان، تشتق ان زيرو في اكسبونسيال ناقص لوندا فوا تي على دي دو تي، ديرها لا ديريفي، وبالتالي غتوصل لك في التالي ان ا كتساوي لك ان زيرو فوا لوندا في اكسبونسيال ناقص لوندا فوا تي، وتجي تقول لي بلي هذه هي ا زيرو، اذا هي ا زيرو في اكسبونسيال ديال ناقص لوندا فوا تي. دونك انت مونطريتي عليها، اولا خصك تكون حافظ ليا هاد العلاقات بجوج، ا تساوي لوندا فوا ان و ا تساوي ا زيرو تساوي لوندا فوا ان زيرو، هادو خصك تكون حافظهم لان كيتخدموا ملي كيكون عندي شي سؤال على النشاط الاشعاعي. واضحه؟ موراها السؤال اللي كنعتبرو انا مهم واللي كيتعاود كاع التمارين تقريبا، عمري ما شفت فشي تمرين، ديما كيكون شي تمرين نيوكليير طويل وشاد النقطه ديالو بوحدو كتلقى فيها السؤال ديال التاريخ
اولا تحديد التاريخ اولا لا داتاسيون. لا داتاسيون نورمالمون اللي لقيتو نتوما في الكور عندكم في الدوره الاولى، لقيتو داتاسيون باغ لو كاربون 12. مفهوم؟ داتاسيون باغ الكربون 12 راه ماشي هي اللي كاينه، راه الداتاسيون هي بصفه عامه هي نقول لك حدد لي لا دات، لا دات دو مور، لا دات دو في، المهم شي دات شي حاجه عرفت تخدم لا داتاسيون. شنو مسيو غولاسيون دو دونك يونس تخرج 1 sur 12 par seconde. حسبتينا هذيك 1 par seconde نقسموها على 300 3600 بويسكو عندنا غنقسمو 300 على 3600 وي تقسم 300 على 3600 باش تخرج لك هذيك. دونك صحيح. اذا قلنا نرجعو لهنايا للداتاسيون ديالنا، وهذه اللي كيكون فيها نقيطات بزاف. دونك الداتاسيون لا بليبار ديال ليزيكزارسيس اللي شفت انايا بعدا في الوطني كيخدموا فيهم هاد العلاقه اللي هي ديال النشاط الاشعاعي ديال لاكتيفيتي. مفهوم؟ دونك تساوي ا0 في الاكسبونسيال ناقص لندا فوا تي. انت ملي كنقول لك انا الداتاسيون معناتها خصك تمشي تقلب لي على تي، دونك خصك تخرج تي. اول حاجه دير تحرد لنا ا0 اللي هي تجيك هي ا على ا0، تدخل لوغ عليهم بجوج باش تحيد لنا الاكسبونونسيال مع اللوغ، كتبقى ليا اللوغ ديال ا على ا0 كيساوي ليا ناقص لوندا فوا تي. الناقص رد عليها تولي عندك ناقص لوندا على ديال ا على ا0 تساوي لنا زائد لوندا فوا تي. داك الناقص تدخل على اللوغ تولي عندك اللوغ ديال ا0 على ا اللي هي لوندا فوا تي، وبالتالي هاد لوندا تردها ليا لهيه تولي عندك تي تساوي 1 على لوندا في اللوغ ديال اللوغ. انا كنقصد بها الين بعدا باش ما يحسبكمش اللوغ كنقصد بها الين الالين ديال ا0 على ا. واضحه؟ شحال من واحد غيكون مثلا في التمرين طالب حاسبين لاندا في التمرين طلبوا له حسب لاندا وحسب لاندا وجا في هذا السؤال وغيكالكولي الداتاسيون. عمرك تحسب باللوندا وليدي، هذا فوق عمرك تحسب باللوندا واخا تكون حاسبها من قبل، لان اللوندا انت اللي غتحسبها مثلا غتكون مثلا الوحده ديالها هي السكوند موان زان. مفهوم؟ والمصحح مثلا الورقه اللي معطيه له من عند ليطا عاطينو باللي تي لونيتي ديال تي هي لونيتي ديال تي ان دومي. الا كانت تي ان دومي بالجور خصها تي خصها تخرج لك بالجور، كانت تي ان دومي بالساعه تي خصها تخرج لك بالساعه، كانت تي ان دومي بالعام خصها تخرج لك تي بالعام. مفهوم؟ دونك شنو غادي دير؟ فعوض ما دير واحد على لوندا تمشي تخدم لك على الاقل شنا اللي هي طو تساوي واحد على لوندا تساوي تي ان دومي على لوغ جوج. مفهوم؟ هادي العلاقه اللي تخدم، يعني معناتها تعوض ليا واحد على لوندا اللي عندك هنا بالتي ان دومي على لوغ ديال جوج وتحطها هنايا. دونك تي تساوي تي ان دومي على لوغ جوج فوا لوغ ديال ا0 على ا، وتحسب الله يسخر ويخرج لك داكشي هو هذاك. دونك هنا هادشي اللي كاين على التناقص الاشعاعي. كندوزو لثاني حاجه اللي هي الكتله والنوى. مفهوم؟ اول حاجه على الكتله والنوى قال لك ديفينير اي كالكولي لو ديفو دو ماس اي لينيرجي دو ليزون. دونك خصك تكون حافظ لا ديفينيسيون ديال لينيرجي دو ليزون وكتعرف تحسبها. مفهوم؟ انا حطيت لكم تما لي دو ديفينيسيون باش ما يوقعناش مشكل. حطينا ديفينيسيون بالعربيه وديفينيسيون بالفرنسي باش حتى واحد ما يقول لك ما شفناهاش. دونك طاقه الربط او لينيرجي دو ليزون لونيتي ديالها هي الميغا الكترون فولت. اهم حاجه خصك تعرف ليها طاقه الربط هي انه طاقه الربط خصها ديما تكون بوزيتيف. ديما حسبتيها وخرج لك نيجاتيف راك غلط، بلا ما تحمق راسك، بلا ما تقول لصاحبك لا لا راجع انت، راك انت هو اللي غلط. او ال عمرها تكون نيجاتيف ديما بوزيتيف. مفهوم؟ التعريف ديالها طاقة الربط ال هي الطاقة اللازم يعطاوها لنواة في حالة سكون لفصل نويتها وتبقى في حالة سكون. هاد الديفينيسيون الصغيرة والله يرضي عليك حفظوا ليا. مفهوم؟ العلاقة باش كنحسبوا ال هي دلتا ام فوا سي او كاري، والسي كنقصدو بها هنايا 3 في 10 أس 8 متر بار سكوند اللي هي لا سيليغيتي دو لا لوميير. مفهوم؟ دونك هذا فيما يخص الطاقة اللي هي قلنا بالفرنسي ال هي لينيرجي كونفورني ا ان نوايو لا ان نوايو ستابل يعني ثابتة afin de séparer ces nucléons et il reste stable. خصنا نسيباريو لي نيكليون ديالها والشرط انها تبقى ستابل ما تبدلش الحاله ديالها. والفورمي نفسها دونك اللي هي دلتا ام فوا سي كاري. هنا ممكن نقولوا بلي دلتا ام هي لو ديفو دو ماس اللي طالبينو كاين خصكم كتعرف تحسبوا. مفهوم؟ دلتا ام هي الديفو دو ماس اللي هي النقص الكتالي، والشرط في هذا الديفو دو ماس شنو هو انه خصو يكون حتى هو بوزيتيف. اذا كان نيجاتيف راك غلط، بلا ما تحمق راسك. دونك الديفو دو ماس باش نحسبوه كنديرو زد فوا ام دو بي. زد هو قلنا النومبر اتوميك او النومبر دو بروتون. كنضربوا غالبا هذا السؤال هذا ديال حسوب طاقه الربط راه كيجي من بعد داك السؤال ديال تركيب النواه. تركيب النواه كتلقى السؤال الاول هو تركيب النواه
اللي هو قلنا ا وزاد و ان. وكتلقى السؤال الثاني طالبين لك تحسب لنا لينيرجي ديال الليزون، غتخدم هادشي اللي لقيتي هنا ا وزاد و ان. هنا جيت تحط لي زاد فوا ام دو بي، هنا جيت تحط لي ديك الان اللي لقيتي فوا ام دو ان. ام دو ان هي كتله النيوترون، و ام دو بي كتله البروتون، وغتنقص منه الكتله ديال الدقيقه بصفه عامه اللي هي ام ديال اكس ا زد. صافي. وكتحسب دلتا ام ديالك، وقلنا خصها ولا بد تخرج بوزيتيف. مفهوم؟ ثاني حاجه ولا ثاني طاقه ممكن تشوفها هي طاقه الربط بالنسبه لنويه. نفس الجمله، طاقه الربط غير هي زايده بالنسبه لنويه. اش كنقصدوا بالنسبه لنويه؟ معناتها انت غتشد ليا طاقه الربط وتقسمها على عدد النويات. كتشد طاقه الربط اللي هي هذه وكتقسمها لنا على عدد النويات. صافي. والطاقه اللي كتحسبها هي كتكون طاقه الربط بالنسبه لنويه، والوحده ديالها كتكون الوحده العالميه هي الميجا الكترون فولت بار نيوكليون. مفهوم؟ ملحوظه في ممكن نخدموها الطاقه الربط بالنسبه للنويه، ممكن نخدموها باش نعرفوا النواه الاكثر استقرارا. علاش؟ حيت كلما كانت النواه ولا كلما كانت طاقه الربط بالنسبه للنويه كبيره كلما كانت النواه اكثر استقرارا. هذه قاعده كنعطيوها في التعليل، عاد كتقول لي علاش. مثلا حسبتي الطاقه الربط ديال اكس واحد ولقيتها اكبر من طاقه الربط ديال اكس جوج، تقول لي بلي اكس واحد هي النواه الاكثر استقرارا. اكس واحد هي النواه الاكثر استقرارا. مفهوم؟ اللي حنا قلنا اكس واحد اي لو نوايو لو بلو ستابل. مفهوم؟ ماشي ستابل، ولكن الي بلو ستابل بعدا من اكس جوج. مفهوم؟ دونك هذا هو التالي. مي يقول لك حدد لي اي النواتين اكثر استقرار، بلي غتكومباري لنا الاو مع يعني الطاقه الربط بالنسبه للنويه مع طاقه الربط بالنسبه للنويه. هنا كاين واحد البيج اخر. شنو هو؟ كاين شي تمارن في الوطنيات كيعطيوك الاو ديال الاكس، يعني كيعطيوك طاقه الربط بالنسبه للنويه الاكس، وكيكون السؤال اللي موراه هو حسب طاقه الربط ديالي عادي وحسب طاقه الربط. دونك هنا شحال من واحد، لانه كتلقى حافظ، دونك شحال من واحد كيجي وكيقول لي بلي الاو ال تساوي دلتا ام فوا سي او كاري. والمشكل ان في التمرين ما كيكونش عاطيك نهائيا الامات، دوك الامات ما كاينينش كاع، دونك ملي غتجبدها وكيمشي ديك الساعات كيبدا يستعمل ليا الحفظ اللي كان شي واحد حفاظ راه كيبدا يستعمل ليا على الاقل يعني الاعداد اللي هو حافظ. وهذا سيد ان ايرور، هذا ايرور في الوطني. علاش؟ الوطني الا انت حتى جيتي شي رقم وما لقيتيش في المعطيات، ما لقيتيش في المعطيات، دوك عرف بلي العلاقه اللي انت مخدم غالطه. مفهوم؟ غالطه من التالي ولا ما تحمق راسك. مفهوم؟ اذا هنا مثلا بغيتي تحسب لنا الاو ال وهما ديجا عاطينك في المعطيات الاو كبيره، غتخدم لي هاد العلاقه هادي. شنو هي الاو ال؟ هي ا ومضروبه في الاو ماجيسكل. صافي. هذه الطريقه باش تحسب لنا الاو ال. كتشد الا ديالك وتضربها في الاو ماجيسكل. صافي. هذا هو اللي كدير بلا ما تمشي تحسب لنا ديال الطعام لا السيكاري لا والو. هادو راه اخطاء ما كيردهمش البال حتى شي واحد حتى كيلقى راسو دايرهم. اولا كتلقى مثلا السؤال هي واخد لك دقيقه انت جلستي فيه نهار، راه بزاف. العامل الاساسي في الوطني هو الوقت، خصك تلعب على الوقت وتعرف تستغل النقيطات، لان كاين شي نقيطات اللي هما ساهلين وانت كتضيع فيهم الوقت، اولا شي نقيطات اللي هما ساهلين انت كتنقزهم. علاش؟ لانك ما عرفتيش السؤال اللي كان قبل. وهادو راه بزاف اللي كيديروها. دونك هنا تكون واحد الملحوظه واللي هي مهمه. مفهوم؟ اللي هي قالك utiliser les différents unités de masse et de l'énergie، يعني خصك تكون كتعرف تحسب طاقه الربط او الطاقه بصفه عامه بكاع الوحدات اللي ممكن يتعطاوك. كاع الوحدات خصك كتعرف تحسب بهم. دونك مثلا هنايا عندنا خدينا كمثال اصلا جوج تحويلات اللي عندكم في الوطني كاملين هما هادو. يقدر مثلا يطلب منك تحسب لنا الاو ال، مفهوم، بالميجا الكترون فولت، ويكون عاطيك الكتل ديالك اللي هما ديال الطايم بالوحده الذريه اللي هي يو، والسي ما كتكونش معطيه، ما معطياش. دونك في هذه الحاله الخارج غيخرج عندك بواحد ميجا الكترون فولت، ومن تخرج لك الخارج هنايا داكشي اللي خرج لك غضربو لنا في 931.5. مفهوم؟ 931.5 ميجا الكترون فولت فوا سي او كاري، وتحسب داكشي ديالك عادي. الحاله الثانيه الا هما عطاوك ديال الطايم بالكيلوغرام وعطاوك في المعطيات السي ب 3.8. مفهوم؟ دونك في هذه الحاله عرف بلي الاو ال ديالك اللي غتحسب غتكون بالجول. مفهوم؟ ولا كانت بالجول يعني خصك تحولها ليا لميجا الكترون فولت، وهنا كيكون عاطينكم واحد التحويلات باش تحولوا من الجول للميجا الكترون فولت. دونك مثلا طبعا تكون معطيك في التمرين، لان هنا قلنا انت ما كتحفظ حتى شي لعبه من الاعداد بداو من لي كونستونط، كلشي كيكون معطي لك. دونك واحد الكترون فولت اسمحوا لي راه انقطع البث وقيلا.
دونك قلنا هنا خصكم كتعرف تحويل الوحدات وصافي. دونك قلنا هنا واحد الكترون فولت كتساوي 9.6 في 10 ناقص 11. هادو كاملين وحدات ما خصكش انت تحفظهم، كتكون معطيه لك. يقدر كاع يجي في المعطيات ويعطيك مثلا واحد ميجا الكترون فولت كتساوي 1.6 في 10 ناقص 13 جول، ولكن انت اللي خصكم كتعرفوا كيفاش دير تحول من الجول للميجا الكترون فولت. دونك شنو دير لنا هي واحد على 1.6 في 10 ناقص 13 صافي، وتحول ليا من الجول للميجا الكترون فولت. دونك عاوتاني حاجه خاصكم كتعرفها، خاصك تعرف لي دومين ديال ستابيليزاسيون في داك لو غراف ديال استون. مفهوم؟ دونك لو دومين ستابيليزاسيون في الغراف ديال استون، بون الا كنتي في الميليو ولا في الوسط ديال الغراف ديال استون، هادوك هما لي نوايو اللي كيكونوا ستابل. يعني اي نوايو لقيتيها لي هنا في هاد الميليو، اي نوايو في داك الميليو الوسطاني غادي تلقى نوايو ستابل. اي نوايو لقيتي هنا لا ديستونس كامله هذا كيتكنا نوايو ستابل. مفهوم؟ واي نوايو لقيتيه براها راه كيتكنا نوايو اللي هو انستابل. غير هو اللي كان على اليمين ممكن توقع فيه دي فيسيون، ممكن توقع فيه فيسيون، ولا كان على اليسار ممكن توقع فيه فيوزيون. بالنسبه للناس العربيه فيوزيون هي اندماج، وبالنسبه لليسار الفيسيون هي انشطار. مفهوم؟ خصكم كتعرف شنو هي انشطار شنو هي اندماج. الانشطار هو نويده كتنقسم بجوج نويدات ديال وحدين اخرين، والاندماج هو جوج ديال النويدات يتجمعوا باش يعطيوني نويده اخرى. والاندماج كيكون حراري والانشطار غير حراري، هو غير متحكم فيه. دونك قلنا اكسبلواتي لي كورب ديال استون، هادشي اللي كيكون محطوط فيهم كسؤال. يقدر يعطيك لا كورب وانت خصك تعرف تخرج منها. بعدا اول حاجه اللي ممكن تخرج منها كورب ديال استون قلنا تعرف النوايو واش راه ستابل ولا انستابل، تعرف النوايو واش ممكن يوقع فيها ديفيزيون يعني انشطار او الاندماج. بالنسبه لدايره الاس في تي راه ما عندكمش انشطار واندماج، واضحه غير عند البي سي هما اللي عندهم انشطار واندماج. الدايره ديال الاس في تي خصهم غير يعرفوا زون دو ستابيليزاسيون. مفهوم؟ هذه الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه خصك تعرف تخرج لنا لينيرجي دو ليزون بار نيوكليون. مفهوم؟ لان هذا الرقم اللي مكتوب عندك هنايا راه ناقص او ال على ا، و او ال على ا راه هي او. مفهوم؟ دونك هذا هي لينيرجي دو ليزون بار نيوكليون. يقدر مثلا يعطيك هاد ديال استون ويعطيك شي نوايو مثلا هنايا، ويقول هاد نوايو اكس مثلا ازاد، يقولك انت حسب ليا الاو ال ديالها. دونك انت من هنا شنو غادي تخرج ليا؟ دونك من هنا غادي تخرج لنا الاو ماجيسكول ديالها. دونك تقول لي بلي الاو ماجيسكول ديال اكس راه هو 100 اش ميف باغ نيوكليون. ومن مور هادي ممكن تخرج لنا الاو ال، لان قلنا الاو ال هي ا فوا الاو ماجيسكول صافي. انشطار اندماج. مونسيو عندي بروبليم هنا انشطار اندماج. شنو البروبليم اللي عندك انشطار اندماج؟ واش زعما كاينه لا رياكسيون؟ الانشطار والاندماج اللي هو قلنا الفيسيون والفيزيون لي كيسيون اللي ممكن يطرحوا فيهم، واضح اللي ممكن يطرحوا فيهم. واخا نورمالمون انشطار والاندماج بعدا مستبعدين بزاف، محال باش يحطوهم نهائيا في الوطن. هنا قلنا استون خصك غير تعرف واش راه قابله للانشطار ولا قابله للاندماج. اما رياكسيون ديال الانشطار ورياكسيون ديال الاندماج ما مسولش عليهم. ولكن اون توكا الا كنتي في انشطار، كنتي مثلا انت في انشطار قلنا اش كنقصدو به؟ فيسيون. الا كنتي في الفيسيون وطلبوا منك المعادله ديما كتبدا لنا بالاكس زائد واحد نوترون. النوترون كيتكون نوترون حراري، نوترون حراري. دونك شنو كنقولوا؟ التعريف ديال الانشطار نقذف نويده ثقيله، دونك هذه ثقيله، واحد ثقيله يعني نوايو لورد. سمحوا لي هذا الستيلو راه مكيكتبش مزيان هنا. دونك قلنا الانشطار شنو هو؟ كنقذفوا واحد النويده ثقيله بواحد النوترون حراري. مفهوم؟ ان نوترون تيرميك. هذا القذف هذا كيعطيني اش؟ كيعطيني جوج ديال النويدات اقل ثقلا، دونك دو نوايو موان لورد. مفهوم؟ اولا ليجي بلوس دو او 3 نوترون. مفهوم؟ بلوس دو او 3 نوترون. دونك هادو هما اللي كيكونوا عندي هنا. هذا هو ليكواسيون ديال الانشطار. ليكواسيون ديال الاندماج هو العكس. شنو معناتها العكس؟ يعني الاندماج ديالي اللي هي قلنا فيزيون، كتكون عندي اكس واحد زائد اكس جوج
كيعطيوني اكس 3 زائد شي حوايج اخرين كيهمونا داك الحوايج اخرين شنو هما زائد. المهم ان جوج ديال لي نوايو تجمعوا عطاوني نوايو اخرى زائد شي حوايج اخرين، هذا سيتان فيزيون. نوايو وحدها نوترون، هذا سيتون فيسيون. ممكن تسمح لي نقول وي. دونك شو قلنا صافي هادشي اللي قلنا بالنسبه للاستون. اخر حاجه عندك هي الطاقه الناتجه. مفهوم الطاقه الناتجه او لا لينيرجي ريزولتونت او لينيرجي ولا البيلون دينيرجي، دونك عنده بزاف التسميات اللي هي ديال طا. مفهوم يعني انا خديت هنا كمثال اون رياكسيون كيلكونك، عندي واحد لا رياكسيون كيلكونك اكس واحد زائد اكس جوج عطاتني اكس 3 زائد اكس 4 صافي. وانا بغيت نحسب ديال طا اللي هي الانرجي ولا البيلون دينيرجي. بالنسبه للناس العربيه كيقولوا حسب الطاقه الناتجه. فرقوا لنا اخوتي، الطاقه الناتجه ماشي هي الطاقه المحرره نهائيا، راه كاينه علاقه بيناتهم. دونك الطاقه الناتجه اللي هي ديال طا او مفهوم هذه كملحوظه بعدا فيها قبل ما نعرفوا العلاقه باش كتحسب. كملحوظه فيها ممكن تكون موجبه وممكن تكون سالبه. اذا كانت موجبه كنقولوا بلي التفاعل ماس يعني الترانسفورماسيون كنقولوا اكزو انرجيتيك او اكزو تيرميك. مفهوم لا قلبناها بون قلبنا انا غادي بالمقلوب. قلنا الا كان دلتا او كبر من الصفر دونك التفاعل كيكون ماس معناتها كيكتسب الطاقه. دونك في هذه الحاله كنقولوا باللي لابسورباسيون ديال الانرجي الرياكسيون كتابسوربي ليا الانرجي من الميليو اكسترن، دونك كنقولوا كابت دو الانرجي. وفي هذه الحاله كتكون ترانسفورماسيون اوندو انرجيتيك اللي هي اوندو تيرميك. يعني هادو من بعد السميات اللي ممكن نطرحوا عليها. ولا انت خرجت لك دلتا او صغر من الصفر كنقولوا ناشر للطاقه يعني كيفقد. ترانسفورماسيون اكزو انرجيتيك او لا اكزو تيرميك. جمعت هذا il cède de l'énergie libère de l'énergie au milieu extérieur. مفهوم هادو خصكم تعقلوها اليوم من خلال قلنا مين تحسب دلتا او تعرف شنو هي الطبيعه ديال الطاقه اللي انتشرت. الملحوظه الثانيه مين يطلبوك تحسب دلتا او سواد الفا سواد بيتا بلس سواد بيتا موان، الا هي خرجت لك بوزيتيف راك غلط. دلتا او ديال الفا وبيتا بلس بيتا موان توجور نيجاتيف عمرها تخرج بوزيتيف. واضحه هادي توجور خصها تكون نيجاتيف. الا هي خرجت لك بوزيتيف اخويا راك غلط وسير عاود التمرين. مفهوم ولا عاد حسابك. ثاني حاجه كتهمنا في الدلتا او هي العلاقات ديالها. دلتا او العلاقه العامه عندها هي دلتا او كتساوي لنا دلتا ام فوا سي او كاري. دلتا ام هنا راه ما كنقصدوش به الديفو دو ماس، لا فارياسيون دو ماسيك هادي الفارياسيون ديال الماس. مفهوم دونك هنا قال لك نعرفوا ال ديال الانرجي ليبيري ديالها ولا البيلون دينرجي ونوتيليزون لي زينيرجي دو ماس، يعني نستعملوا الكتل اللي هما عاطينا في التمرين. في هذه الحاله ملي كيكونوا عاطيني انا الكتل في التمرين يعني عاطيني دلتا ام في ليكزارسيس غنعرف بلي غادي يعني يعطيني الكتل ديال لي ريزولطا وديال يعني ديال لي برودوي وديال لي رياكتيف. مفهوم دونك في هذه الحاله غنعرف بلي غنخدم دلتا او كتساوي لنا دلتا ام فوا سي او كاري صافي. هذه العلاقه اللي غادي نخدم. في حاله ما مشيت انا للتمرين وما لقيتهمش عاطيني ام وانما عاطيني او ال، عاطيني او ال الاولى عاطيني او ال الناس ديال الثانيه عاطيني او ال ديال الثالثه. ففي هذه الحاله غنعرف بلي العلاقه اللي غادي نخدم هي الاو ال كتساوي لنا دونك هي الاو ال كتساوي لنا او ال ديال لي رياكتيف موا او ال ديال لي برودوي. دلتا او كتساوي لنا او ال ديال لي رياكتيف موا او ال ديال لي ريزولطون او لي برودوي. هادي برودوي ديالي. دونك بصفه عامه دلتا او هي الا بغينا نطبقوا على العمليه هذه دلتا او هي الاو ال ديال اكس واحد زائد الاو ال ديال اكس جوج ناقص او ال ديال اكس 3 ناقص زائد بون درتي قوس كبير تقول زائد ما درتيش الاقواس خصك دير هنا ناقص او ال ديال اكس 4 وكتحسبها مع ملحوظه بسيطه. شنو هي ان ملي تكون كتحسب عرف بلي الاو ال ديال النوترون والاو ال ديال البروتون والاو ال ديال الالكترون والاو ال ديال البوزيترون هادو ما كاينينش نهائيا في النيوكليير. كاينش في النيوكليير اصلا ما كاينينش لان الطاقه الرابط اللي هي الاو ال خصها تعطى لواحد النوايو ماشي البارتيكول وهادو كاملين سو سون دي بارتيكول دونك ما عندهمش انرجي ليزون. مفهوم لان بعض المرات يقدر مثلا نقول لك انا عندي اكس عطاتني ايغريك بلس واحد الكترون كالكوليات دلتا او هو عطاك غير او ال في التمرين. انت ملي كتبغي تطبق لي هاد القاعده تقول لي النواتج المتفاعل ناقص النواتج دونك او ال ديال اكس
ناقص ياش او ال ديال ايكغيك ناقص او ال ديال من ديال الالكترون. وملي كتمشي تقلب في التمرين ما كتلقاهمش عاطينك الاو ال ديال الالكترون. علاش؟ لان هذه خصك تكون شتيها في الدرس انت وعرفتي بلي راه كتساوي زيرو، اذا هذه ما خصهاش تكتب. دونك كتبقى ليا الدلتا او هي الاو ال ديال اكس ناقص الاو ال ديال ايكغيك. ولكن في حاله ما كنتي باغي تخدم ليا لا ماس، يعني غتخدم ليا دلتا ام، في هذه الحاله خصك تذكرها، غتقول لي هي ام النواتج نورمالمون النواتج هي ام دو ايكغيك بلس ام د الالكترون ناقص ام دو اكس. صافي. دونك بالنسبه للكتل كتذكر الكتله الالكترون البروتون والنيوترون، ولكن بالنسبه لانرجي الليزون الكتله الانرجي الليزون يعني ما كنذكروش فيها الانرجي الليزون ديال البروتون والنيوترون والالكترون والبوزيترون، ما كيذكروش هادو كاع لانهم كيساويو زيرو. دونك ما بقى لنا والو نساليو بالنسبه للناس اللي عندهم لو كخوا لي كور ما عرف. بون قلنا هنايا قال لك اسيدي اون utilisant l'énergie de masse شناها، اون utilisant l'énergie de liaison شناها، بقات اون utilisant لو دياغرام دينيرجي. وهذا سؤال سبق له تحط كيقول تحسب ليا 10. كاين الناس اللي عندهم كنظن شي لايفات اخرين. بون صبروا معنا واحد 5 دقائق ما كاملاش. دونك قلنا باش نحسبوا الانرجي الديفيرون ديال الانرجي ولا دلتا او من دياغرام ديال الانرجي كنخدموا هاد القاعده هادي. دلتا او كتساوي ليا الاو فينال ناقص او انيسيال. فين كاينه الاو فينال؟ كاينه لتحت. نورمالمون حنا بادين من لتحت، ولكن مع ذلك الاو فينال كاينه لتحت. الرقم اللي عندك هنا هو اللي تحطو تما، لو انيسيال جايه في الوسط، والانترميديير اللي مولفين هنا كنديرو باش ندير الوسط في الوسط جايه هي اللي الفوق. مفهوم؟ الدياغرام ديالي راه ماشي الدياغرام دينيرجي، راه ماشي ضروري خصك تكون كتعرف ترسمو، ولكن خصك تكون كتعرف تحسب منه الانرجي. لان في مخطط في الاطار المرجعي ما قالكش سافوار كومون ديسيني دياغرام دينيرجي، ما قالوهاش. يعني عمر تلقى شي سؤال ارسم مخطط تاع هادي غير حيدها من دماغك، ولكن قالك il faut savoir comment calculer delta E من دياغرام دينيرجي. اذا هذه خصك تكون كتعرفها. واضحه؟ دونك باش تعرف تحسبها قلنا هذه هي الحاله. ناخذ هنا كاكزومبل مثلا، هنا مثلا كان عندك مثلا 300 نقولوا هنا ميجا الكترون فولت، وهنا مثلا عندي 100. صافي. وهذه الانترميديير ما كتكونش فيها اصلا. دونك انت الدلتا او ديالك اللي تحسب هي اللي تكون هنايا، هذه الدلتا او. دلتا في هذه الحاله قلنا هي ليطا فينال ناقص ليطا انيسيال. فينال هي شنو هي؟ هي اللي قلنا 300 وتنقص منها 100 غتجيك دلتا او كتساوي 200 ميجا الكترون فولت ديالك، وانت حسبتيها انطلاقا من مخطط الطاقه اللي هو دياغرام دينيرجي. مفهوم؟ هنا كاين بعض الملحوظات، بحال مثلا دابا ملي يقول لك كالكولي ليا لينيرجي ليبيري. مفهوم؟ لينيرجي ليبيري قلنا كاينه علاقه بينها وبين لينيرجي اللي ما بين لو بيلون دينيرجي اللي هي ليبيري كتساوي لنا لا فالور ابسولو ديال دلتا او. يعني ملي يقول لك الاستاذ حسب ليا لينيرجي ليبيري غتمشي تحسب دلتا او، ملي تلقى لا فالور ديالها اجي كتب ليا بلي ليبيري كتساوي لي قيمه مطلقه دلتا او واعطيني العدد الموجب ديالي. مفهوم؟ هادي راه واضحه كان. دونك ولا الفورميل الثانيه ولا اخر حاجه كاينه كنظن هنايا هي ملي كيقول لك تحسب ليا لينيرجي ليبيري ديال ان نوايو. شنو معنات ان نوايو؟ انا كنكون عاطيك في التمرين مثلا خدمتي انت التمرين بواحد التفاعل، خدمتي التمرين بواحد التفاعل مثلا معين، مثلا اكس عطاتني ايكغيك بلوس بون نقولو هنايا بلوس الكترون مثلا. صافي. دونك هادي ملي كنقول لك انا حسب لي الانرجي ديالها الدلتا او ديالها اللي هي الاو ليبيري ديال من؟ ديال عنصر واحد ديال اكس. ليبيري هادي ماشي ليزون. دونك ديال تفاعل عنصر واحد اكس، اولا انرجي ليبيري ديال تكون عنصر واحد ايكغيك، اولا ديال تكون عنصر واحد ديال الالكترونات. فإلا جيت انا في التمرين وقلت لك سيدي انا نعطيك الكتله، نعطيك اون ماس، نعطيك اون ماس مثلا، قلت لك باللي الكتله ديال اكس هي مثلا 2 ميليغرام، حسب لي الانرجي اللي تنتج لي على 2 ميليغرام من اكس. دونك في هذه الحاله تحتاج لي هذه العلاقه هذه اللي هي الاو بريم كتساوي لنا الان فوا او، والان مي غادي تحسبها لنا من باستعمال هذه الكتله ديالك هذه ام وضربها في ان افوكادرو وتقسمها على ام كبيره. صافي. دونك هذه هي
كيفاش نديرو نحسبو عدد الدقائق. اولا نقدر نعطيك كمية المادة، نعطيك كمية المادة من اكس، نقولك مثلا ان دو اكس كتساوي مثلا 1 مول. دونك شنو غادي دير؟ تضرب لنا ان افوكادرو في 1. الان هذه هي ان كبيرة ديالي اللي كنقلب عليها اللي غنعوض بها انايا، مفهوم؟ اولا نجيك فرا كاع نعطيك عدد الدقائق، مثلا نقولك لي تكون 10 في 10 أس 20 دقيقة من الإلكترونات. صافي، دونك انا عطيتك العدد نيشان، دونك الان ديالي كيساوي لنا 10 في 10 أس 20، وكتعوض به في هذه العلاقة وانت حسبتي الانرجي ديالك اللي تكون ناتجة على اون ماس او لا اون كونتيتي دو ماتيير او لا نومبر داتوم، يعني الكتلة. وهذا السؤال هذا نادرا فين كيتحط بزاف، غير المهم هما عطاوه كاس ذكير، واخا انا كنظن هذا راه عمرو يتحط. هذا بالنسبة لديت سيونس مات كيتحط لهم بزاف، ولكن بالنسبة للبيسي عمرو متحط صراحة. و صافي، دونك هنايا هادشي اللي عندنا بالنسبة للنيوكليير. دونك نعتذروا على الإطالة، حاولت ما أمكن نزرب في هاد الساعة ونص. أنا قلت لكم إلا كنت كنسرع بزاف تحاولوا تراجعوا الفيديو، مفهوم؟ سينو مسيو خليه وي الفيديو غادي نخليه لكم مسجل كما قلت لكم قبيلتي. بالنسبة لي شافني كنهضر بالزربة يحاول يعاود الفيديو او يخليها لي غير كومونتير. بون خليو بعدا لي كومونتير ديالكم باش نعرف شنو اللي كيوصلكم، شنو اللي ما كيوصلكم، شنو المشكل ديال التواصل، لان ملي كنكون كنتواصلوا فاس ا فاس راه ماشي بحال ملي كنكون كنتواصلوا في الانترفاس، مفهوم؟ دونك هادي غير انترفاس فيزيوال او لي فيرتوال، دونك ما بيناتنا وبينهم ما كنشوفكم ما كتشوفوني. دونك الا كانت الطريقه كتوصل لكم مزيان نكملوا بهاد لا ميثود، سينو نقلبوا على ميثود اخرى ما عنديش مشكل انايا هانيه، مفهوم؟ دونك نتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. الفيديو ان شاء الله غادي نخليه اونغيستري في لاباج هادي دو 1. دو 2 غادي نولي نحمل نفس الفيديو بجوده عاليه على الجوده اللي كتبان لكم نتوما، مفهوم؟ غير باش تراجعوا فيه اللي بغى يراجع فيه، مفهوم؟ ونتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. وكيف ما العاده انا قلت لكم غادي بلات شويه نحط لكم التمارين اللي غادي نصحوهم غدا ان شاء الله، لان غدا ان شاء الله تكون عندنا حصه ديال لي زيكزارسيس. دونك غنحط لكم دوك التمارين اللي غادي نصيبوا من الوطنيات ان شاء الله بحول الله، والله يوفق الجميع ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.